السلام عليكم، وليتكم ب la recette جديده. الكابويه غسلوها مليح مليح، نقوها وقطعوها غير الراس تاعها ونقوها كاع بالخدمي ولا بالمغرف كيما هكا، نقوها كاع هكا تقلعوا لها كل شيء وقعدوا معنا تنكملوا لكم. السلام عليكم. دروك باش نديروا الروز مع القرعه، نديروا السمن، نديروا الرند والقرفه والكبابه وحب الهيل والقروفه، نخلوهم كاع مع هذاك السمن، نخلوهم مع السمن، نخلوهم مع السمن، ونديروا كاس تاع روز معاها، كاس تاع روز، خلوها هكا مليح مليح. نديرو فيه الحرور والملح بكاس تاع ماء. اولا الروز طاب، اولا شوفوا هو الروز طاب. دروك ندهنو الكابويه هكا بالزيت من الداخل، من الداخل ومن برا هكا يعني مليح مليح هكا، نديرو شويه ملح من الداخل. دهنوها هكا كاع مليح. ولا هذه درنا لها الزيت كاع مليح مليح، الملح من الداخل والزيت. طيبنا اللحم، طيبنا اللحم، هذاك اللحم طيب مليح كيما هكا، تجيبو كاع من العظم. اوكي كيما دروك واللحم تاع المرقه تاع اللحم درنا فيها المرقه هذه بالجلبان. دروك نديرو شويه كيما هكا ونديرو لها الروز كيما هكا. كاع نبلعوها كيما هكا، نبلعوها ونفرشوا لها الالومنيوم الكعك تاع الكيكه كيما هكا، كيما هكا، وندخلوها في الفرن على 350، خلوها طيب مليح، وفي الملتقى ان شاء الله. جدد الكابويه.